ويلكو ويلكو ويلكو. بكل أكلة بدنا نحط ويلكو. ويلكو بالفرن، ملوخية بويلكو، والطبق الرئيسي نهار الأحد هو طبعاً رز عويلكو. سلاد الكيل دايماً أطيب مع ويلكو. ويلكو للولاد. في فرق بين الدجاج وويلكو. ويلكو دجاج بلا زنخة، بربى بمزارعنا على الحبوب والعلف النباتي. كرمال هيك نحنا دايما منقول مع ويلكو نوعية عنا الأولوية.